يا صباح الفل. فيديو النهاردة مختلف جدا جدا لأن هنعمل خبز البرجر بالدقيق العادي اللي هو متعدد الاستخدام، وكمان بأشكال ورسومات زي اللي بنشوفها في المطاعم، وهنعرف سر مساماته اللي زي السفنج. كل التفاصيل والتكات جوه الفيديو، وهقولك ازاي بالدقيق العادي تطلعي خبز مرتفع وهش وطري من غير ما تستخدمي الدقيق اللي له عرق شديد. ما تنسوش اللايك والشير ودعواتكم الحلوة لمرضانا ومرضى المسلمين، وتعليق حلو كده البسبوسة. نسمي الله ونصلي على الرسول وندخل على الطريقة. بصي يا قمر، هاتي كيلو من الدقيق اللي هو متعدد الأغراض بما يعادل 8 كوبايات. هتحطيه في طبق كبير كده اللي هتعجني فيه، وتزودي نص معلقة صغيرة من الملح ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر نص باكو. هتقلبي الدقيق وتعملي حفرة في النص. هتزودي فيها 500 ملي من اللبن بما يعادل كوبايتين يعني نص لتر، وعليهم كيسين من الفانيليا 4 جرام، ومعلقتين كبار من السكر، ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية، ومعلقة كبيرة أو معلقتين كبار من الخل. هنديهم تقليبة كده بالمعلقة، وهنخلط السوائل بالدقيق الأول بالمعلقة، وبعد كده هنستخدم إيدينا. ولو العجينة احتاجت معايا سوائل هنزودها بالتدريج لحد العجينة ما تتلم معانا، وبعد كده نبتدي بقى ان احنا نخدمها كويس جدا. بس اول العجينة ما تتلم معانا هناخدها على الرخامة ونقدر ان احنا نخدمها براحتنا. حطيت العجينة على الرخامة وبدأت إن أنا أعجنها كويس جدا، لأنها هتاخد وقت طويل في العجن لأني مستخدمين الدقيق العادي مش الدقيق القوي. بعد كده هديها فردة كده، ولو احتاجت معايا مية هنزودها بالتدريج لأن كل نوع دقيق بيختلف عن التاني في السوائل. هديها فردة كده وازود حوالي معلقتين كبار من الزبدة، ونبتدي نخدمها حلو قوي لحد الزبدة ما تختفي معانا. بصي يا قمر، إضافة الزبدة للعجينة بتختلف عن إضافة الزيت للعجينة. لما بتضيف الزبدة للعجينة بتحس إنها ساحت معاكي وبقت زي البلوزة، زي ما انت شايفة كده بالظبط. فاوعي تزودي دقيق نهائي. اعجني فيها، استمر في عجنها هتلاقيها اتلمت معاكي. لكن بالنسبة للزيت يا دوب بتتقطع معاكي وبتتلم على طول، العجينة ما بتسحش معاكي. العجينة أخدت معايا من السوائل 650 ملي بما يعادل كوبايتين ونص. أول ما تحسي إنك تعبتي من العجن لمي العجينة وكوريها وغطيها بكيسة وسيبيها ترتاح شوية. وكمان كل العجينة ما بترتاح معاكي كل ما بتشغلي مادة الجلوتين اللي موجودة فيها وتلاقيها بتمط معاكي كده زي الأستك. أكيد شفتوا بعد ما العجينة ارتاحت ملمسها بقى ناعم ازاي، بس لسه محتاجة عجن تاني لأني مستخدمين الدقيق العادي، فخلي بالكوا. العجينة لو كبيرة على ايديكي ممكن تقسميها على نصين وتاخدي نص نص وتخدميه كويس جدا لحد ما توصلي للمرحلة إن يكون سطحها ناعم وبتعمل معاكي فقاعات صغيرة كده. كده تعرفي إنك وصلتي للمرحلة إنك شغلتي مادة الجلوتين اللي في العجينة. هنبتدي بقى نكورها، نضمهم على بعض كده ونديهم تكويرة حلوة كده، وعلى الرخامة بمسحة بسيطة من الزيت، وغطيها بكيسة وفوطة وسيبيها لحد ما تخمر معاكي لمدة نص ساعة. العجينة ما شاء الله اختمرت معانا وتضاعف حجمها. هنبتدي نهبطها من الخمر، وانت بتهبطيها هتحسي ان في فقاعات هوا كده. كده تعرفي ان العجينة هتطلع معاكي زي العسل. هنبتدي بقى نقطعها بالمقطع لقطع صغيرة ونوزنها. حجم الكرة قد ايه يا بسبوسة؟ انا عملت حجم الكرة حوالي 100 جرام او 105 جرام. لو ما عندكيش ميزان هتاخدي الكرة وتضميها على ايديكي، يا دوب ايديكي تقفل على العجينة كده وزنها بيكون 100 جرام. وانتي بتكوريها لازم تقفليها من تحت كويس جدا. انا مش هستخدم دقيق ولا اي حاجة. على الرخامة كده على جنب هنمسحها مسحة بسيطة جدا من الزيت، ونرص عليها الكور ونمسح الكور من فوق بمسحة بسيطة جدا من الزيت، ونغطيها بالكيسة وبعد كده فوطة، ونسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق. آخر خطوة وآخر مرحلة معانا عشان مسامات خبز البرجر أو عيش الكايزر تطلع معانا ضيقة زي السفنج. بناخد أول كرة ونديها فردة بسيطة ونرجع نلمها تاني ونقفل عليها من تحت كويس جدا. كده بنعمل ليها قلب أو بتقولوا عليه لب من جوه عشان يكون مساماتها ضيقة. بعد كده أول شكل معانا أنا هعمله على شكل الوردة أو الفريرة. عارفين الفريرة بتاعت الأولاد اللي بيشتروها، اللي بنقولوا عليها يويو، اللي بنشتريها من بره واحنا ماشيين كده في السوق؟
هي دي. باجيب الخيط، أنا بصراحة ما عنديش الخيط التخين، فجِبت الخيط اللي أنا باخيّط بيه، وعملت شكل حرف الزائد على كل جنب كده حرف زائد، أكيد أنتم شايفين وأكيد أنتم بتعرفوا إنكم تعملوها أحسن مني. بس أهم حاجة وأنتِ بتلفّي الخيط على العجينة ما تضغطيش عليه جامد، لإن لو ضغطتِ عليه جامد مش هتعرفي تخرّجيه من العجينة نهائي. يا دوب خلّي الخيط مهوّي معاكِ، لإن لسه العجينة هتخمر معانا ويتضاعف حجمها، فالخيط هيخش في قلب العجينة مش هتعرفي تخرّجيه. خلّيه مهوّي كده ومبحبح. شايفة الشكل؟ بسم الله ما شاء الله، وأكيد شفتوا شكلها في أول الفيديو. وده بيكون شكل من الأشكال اللي بنشوفها في المطاعم لما بيعملوا سندوتشات البرجر. النتيجة بصراحة كانت حلوة قوي، خبز مختلف وشكله حلو قوي، حتى لو أولادك مش هياكلوا السندوتش عشان الشكل ده هياكلوه. فاضل معايا 6 كور، قلت هعملهم سادة خبز البرجر العادي. فردتها وبدأت إن أنا ألمها، ولازم أقفل عليها كويس جدا زي ما انتوا شايفين. ده أول صاج وتاني صاج هاخدهم على طول وأخمّرهم على بخار مائي في فرن البوتاجاز. باسخّن مَيّة في الحلة وبادخّلها فرن البوتاجاز، وفرن البوتاجاز بيكون مطفي، والبخار اللي طالع ده هو اللي بيخمّر معايا العجين. وزي ما أنتم شايفين بسم الله ما شاء الله، تخميرهم زي العسل وطالعين على شكل الوردة أو شكل الفريرة. ونيجي لدهان الوش، هابتدي أرُش عليها لبن كده أو مَيّة بسكر، وهارُش عليها سمسم، عشان يكون الشكل زي اللي بنشوفه في المطاعم بالضبط. قبل ما ندخل على طريقة السوى، أهم حاجة طريقة العجن والتخمير هي اللي بتنجح معاكي أي معجنات. ونيجي لطريقة التسوية المظبوطة، بتكوني مسخنة الفرن كويس جدا، وبتدخلي الصاج لمدة دقيقة واحدة بس على نار عالية جدا. بعد كده بتهدي النار على 200، ولو الشواية بتولع مع الفرن خليها على نار هادية جدا. بصي يا قمر، حبيت اوريكي ارتفاع العيش، شايفاه قابب ازاي ومرتفع معانا. طريقة الخمر حلوة قوي. لو ساح معاكي يبقى انت ما خدمتيش العجينة كويس جدا. أول صاج خرجته من الفرن وبسم الله ما شاء الله، في الوقت ده هغطيه فوطة واسيبه لحد ما يرد من حرارة الفرن. ولو حابة تسيبيه على كده مفيش أي مشكلة، ولو حابة تدهني وشه زبدة يكون طري أكتر من كده، ده يرجع ليكي انتي وزي ما تحبي. بس أنا بصراحة غطيته بفوطة وسبته حوالي 5 دقايق، وبعد كده لازم أخرجه من الصاج، يا إما أقلبه على الوش التاني عشان ما يعرقش معايا وتلاقي الأرضية كلها مية. طب يا بسبوسة، الخيط ده هيطلع ازاي؟ اصبري عليا يا قلبي هوريكي دلوقتي، بس لازم أقلبه على الوش التاني أو أرصه على فوطة. هاوريكي واحدة ازاي تشيل الخيط من العجينة. بالنسبة للأرضية ممكن تاخديها بالمقص كده، بس يكون مقص حلو كده. لو الخيط مش باين معاكي خدي من فوق، الخيط بيكون ظاهر جدا. وابتدي قص الأربع أطراف أو الأطراف اللي باينة كلها قدامك. بعد كده خدي طرف طرف وشديه، شايفة بيخرج معايا بكل سهولة ازاي؟ كده بتكون طريقة سهلة. وهوريكي واحدة كمان بس بعد ما نشوف باقي العيش. وده الصاج التاني، شايفين قابب معانا ازاي وبسم الله ما شاء الله. اسفة جدا على طول الفيديو، لان في بعض الكلمات انا عارفة ان انا بعيدها تاني وتالت، لان احنا عاملين خبز البرجر بالدقيق العادي، فلازم تخلي بالك من التكات والتفاصيل. اخدت واحدة كمان وهوريكم ازاي تخرجي الخيط منها. شايفين الخيط زاهد معايا ازاي، عامل زي حرف زائد. هبتدي اقصه بالمقص او ممكن تجيبي موس وتطلعيه بالشكل ده، وفي الارضية تقصي بردك الاربع اطراف. وبعد كده شايفين الخيط بيخرج معانا بكل سهولة ازاي. يعني ما تقلقيش، بس يفضل انك تستخدمي خيط تخين عشان يطلع معاكي وتكون فردة واحدة بس. بعد العيش ما برد معانا دلوقتي هاخد واحدة واحدة وهنفتحها ونشوف القلب من جوه، ونشوف المسامات وطري زي الملبن. وكمان بصراحة أحلى من اللي بتشتريه من بره بكتير. شايفين بسم الله ما شاء الله. حبيت أقربه ليكوا عشان تشوفوا المسامات، عامل زي السفنج بالظبط. وده أول رغيف. هاخد بقى رغيف الوردة. بسم الله ما شاء الله. هنبتدي بقى نفتحها بعد ما اوريكم الاشكال. شايفين الاشكال؟ اولادك نفسهم لما يشوفوا الشكل ده هيقولوا يا ماما اعمليهن على طول. لو حابه تفرزيه، اول ما يهدى بس من السخونيه مش يبرد، اول ما يهدى عبيه في اكياس على قد ما تحتاجي وشيليه في الفريزر على طول. لكن لو سبتيه لما يبرد تماما وتشيليه في الفريزر، لما تيجي تخرجيه بصراحه ما بيكونش حلو. ده التفريز الصح لأي معجنات. هبتدي بقى افتح واحدة. شايفين ما شاء الله ما شاء الله. بصوا بقى يا حبايب بسبوسة،
بالنسبة للعيش ده أنا عملته الأول لأني هاعمل البرجر بالصوصات كلها. بصراحة عشان الفيديو هيكون طويل قوي فأنا قسمته على 3 فيديوهات. أول فيديو اللي هو خبز البرجر، وتاني فيديو اللي هو الصوصات، وآخر فيديو معانا اللي هو البرجر بالحشوات كلها، عشان يكون سهل وبسيط معاكم وتحضروا كل حاجة في يوم. لأن بصراحة هو أخد معايا يوم طويل كامل متكامل عشان كل وصفة تاخد حقها بالتفاصيل والتكات عشان تطلع معاكي ناجحة بالظبط. يا رب يكون الفيديو خفيف على قلبكم، وعملنا أحلى وأطعم خبز برجر، أحلى من المطاعم وبالدقيق العادي. ما تنسوش تحطوا لايك لبسبوسة وتكتبوا تعليق حلو كده ليها، وتشيروا الفيديو مع حبايبكم واصحابكم عشان الكل يستفاد، وتشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيه عشان يوصل لكم إشعارات بالوصفات الجديدة. ما تنسوش دعواتكم لمرضانا ومرضى المسلمين ولإخواتنا في فلسطين وغزة، ربنا يرحم شهدائهم ويصبرهم على اللي هم فيه وينصرهم يا رب العالمين.